Stranger Things ده واحد من أقوى المسلسلات وأجمل المسلسلات اللي إحنا شُفناها بقى لنا فترة طويلة جدًا ما شُفناش مسلسل من النوع ده، لإن هو مش رعب، هو مش مسلسل رعب، وهو مش مسلسل دراما، هو mix من كُلّه. بدأ برعب خفيف كده بيحكي لنا عن قصة يعني هي قصة حقيقية. Stranger Things مبني على قصة حقيقية، ولكن إحنا مش هنتكلم عن القصة الحقيقية دي النهارده، دي لفيديو تاني لو أنتم عايزين ابقوا قولوا لي برضه في الcomments وأنا هابني لكم فيديو تاني أحكي لكم فيه عن القصة الحقيقية اللي بتتكلم فعلًا عن Stranger Things في الحقيقة. ولكن إحنا النهارده بنتكلم عن المسلسل اللي ظهر في نتفليكس ب5 seasons مختلفين، 5 مواسم مختلفين، وآخر حلقة أنا باصور الفيديو ده قبل آخر حلقة في آخر موسم. الموسم الخامس هو الموسم الوحيد اللي اتقسم لجزئين، Volume 1 Volume 2 وLast Episode. Volume 1 كان 4 حلقات، Volume 2 من 3 حلقات، ال5 وال6 وال7. التامنة بقى هتنزل بكرة، هتبقى آخر حلقة في السلسلة كلها والسلسلة هتنتهي. فتعالوا بقى النهارده نتكلم عن كل السيزونز اللي فاتتكم علشان تقدروا تتفرجوا على سيزون 5 او تتفرجوا حتى على اخر حلقة وانتوا فاهمين كل حاجة حصلت وتفتكروا كل حاجة حصلت. الموسم الاول كل حاجة بتبدأ في مدينة اسمها هوكنز. 4 عيال بيلعبوا Dungeons and Dragons، وبعد اللعبة واحد منهم ويل بايرز يختفي فجأة. صحابه مايك وداستن ولوكاس بيبدأوا يدوروا عليه، وفي وسط البحث اللي هما بيعملوه يقابلوا بنت غريبة جدا، راسها محلوقة، كلامها قليل، وعندها قوة خارقة اسمها 11. بالتدريج بعد كده نكتشف ان ويل مش ميت، هو محبوس في عالم موازي اسمه الابسايد داون، وفي وحش مرعب اسمه الدامي جورجن هو اللي خطفه من العالم الحقيقي. ام ويل اللي اسمها جويس بتحس ان ابنها عايش وبيكلمها عن طريق اللمبات، ودي بتبقى حاجه اسمها المورس كود اللي هو بينور اللمبه بتدريجه معينه علشان يقول لها حروف معينه، وهي تجمع الحروف دي كلها وتبني الكلام اللي هو عايز يقوله لها. وفي نفس الوقت بعد كده بنعرف من 11 ان هي كانت محبوسه في معمل سري بيتعمل فيه تجارب، وهي كانت المفتاح اللي فتح ما بين العالم ده والعالم الموازي اللي اسمه الابسايد داون. نهايه الموسم بتنتهي على اللي 11 بتضحي بنفسها وبتحارب الوحوش دي، ويل اخيرا بيرجع، ولكن من الواضح كده انه في حاجه غريبه جوه ويل، ما رجعش على طبيعته تاني. الموسم الثاني بعد سنه ويل بيرجع لحياته الطبيعيه، ولكن في حاجه متغيره فيه، هو تحس ان هو مش تمام. ويل بيبدا يشوف رؤيه مرعبه من الابسايد داون، ونكتشف بعد كده بوجود كيان اضخم واذكى بكتير اسمه المايند فلاير. المايند فلاير ده عقل جماعي بيتحكم في كل حاجه في العالم المقلوب، وهو شكله اصلا على شكل سبايدر كده، وبيستخدم ويل كجاسوس في العالم الحقيقي من غير ما ويل يحس باي حاجه. وفي نفس الوقت 11 طلعت عايشه ومستخبيه مع هوبر، بتحاول تبدا تفهم هي مين، وبتكتشف ان في تجارب تانية عماله بتحصل. الشر بيبدا يزيد، وفي انفاق بتتعمل تحت هوكنز، وحوش صغيره اسمها الدامي دوجز بتبدا تظهر. المدينه كلها بقت مهدده دلوقتي. سيزون 2 بينتهي عن 11 بترجع تاني، بتقفل البوابه الاساسيه، والمايند فلاير واقف في الابسايد داون بيبص عليهم وكانه بيقول لهم احنا لسه ما خلصناش. الموسم الثالث تحس ان هو شكله اخف بكتير جدا من الوحوش اللي كنا احنا بنشوفها في الجزء الثاني والجزء الاول. تحس بقى ان احنا هندخل على ديناصورات، لا احنا دخلنا على الروس. ايوه زي ما انا بقول لك كده، الروس. فجاه نكتشف ان الروس دخلوا اللعبه في قاعده سريه تحت ستار كورت مول، بيحاولوا يفتحوا بيها باب لابسايد داون من جديد. وفي نفس الوقت المايند فلاير بيرجع تاني، بس المره دي بجسم مادي، وبيسيطر على ناس في هوكنز. واكتر قصه مؤثره كانت قصه بيلي بيبقى تحت سيطره الوحوش، لكن في اخر لحظه بيفتكر نفسه، بيفتكر انسانيته، وبيضحي بنفسه عشان ينقذ كل الناس اللي حواليه بما فيهم اخته. المواجهه الاخيره في المول كانت واحده من اقوى المواجهات اللي احنا شفناها. البوابه بتتقفل اخيرا، و11 بتفقد قوتها، والصدمه الاكبر هنا ان هوبر بيموت، او ده اللي احنا كنا فاكرينه، لان في اخر لقطه على طول كان في سجن روسي، وواحد بيقول لهم not the American، يعني بيتكلموا عن هوبر، يعني هوبر كان لسه عايش. وفعلا بنروح على الموسم الرابع وبنكتشف ان هوبر لسه عايش، والشر الجديد هنا اسمه فيكنا. هو مش وحش عشوائي، هو واحد ذكي جدا جدا، شر ذكي قوي، بيفهم النفس البشرية. وفيكنا بيقتل ضحاياه عن طريق الصدمات النفسية، الذكريات المؤلمة، الإحساس بالذنب والخوف. وبعدين نكتشف ان المفاجأة ان فيكنا هو واحد اسمه هنري كريل. أول تجربة في معمل هوكنز تتعمل على شخص وكان سبجكت اسمه 001 أو 001،
وهو ده هنري، وهو ده برضه فيكنا. ونكتشف ان 11 ما خلقتش الابسايد داون. فيكنا بعد كده بنكتشف ان هو العقل المدبر اللي كان مسيطر على المايند فلاير، الشر الحقيقي من البدايه اصلا كلها. في نفس الوقت هوبر كان عايش في سجن روسي، 11 بتسترجع قوتها، الفريق متفرق ما بين هوكنز وكاليفورنيا وروسيا. والنهايه هنا بقى في سيزون 4 ده نهايه كارثيه. ماكس بتدخل في غيبوبه، هوكنز بتبدا تتشقق، والابسايد داون بيبدا يدخل العالم الحقيقي، والحرب بدات رسميا. سيزون 4 كان كله عباره عن تمهيد لسيزون 5 علشان ندخل على الشر الجديد والشر الرئيسي وهو فيكنا. ودلوقتي ندخل على الموسم الخامس. الموسم الخامس هو الخاتمه للسلسله دي كلها. مفيش الغاز بقى صغيره وحاجات بنفكر فيها، دي حرب شامله ما بين الابسايد داون والعالم الحقيقي. هوكنز بقت مدينه متدمره، شقوق في الارض، غبار ابسايد داون، والعالمين بيبداوا يقربوا من بعض. وفيكنا اتصاب بس ما ماتش، انسحب وبيحضر للهجمه الكبيره، عايز يكسر العالمين مره واحده، وعنده فكره وعنده بلان معينه عايز ينفذها بمساعده 12 طفل. فكروا كده فيها معايا، كأن فيكنا ده هو ثانوس بالنسبة لمارفل، وثانوس كان بيدور على الستونز بتاعته علشان يعمل اللي هو عايزه وينهي نص الشعب اللي موجود على كوكب الأرض كله بالسناب بتاعته. نفس اللي عايز يعمله فيكنا، بيجمع 12 طفل علشان يبني عالم جديد. طب هو عايز يبني العالم الجديد ده ليه؟ وايه تفكيره اصلا في كل ده؟ تعالوا بقى ما اشرح لكم واحده واحده اللي حصل في الموسم الخامس، واللي انا فاكره واللي انا متاكد منه هيحصل في اخر حلقه. اولا في 3 عوالم بيظهروا معانا في سيزون 5. العالم الحقيقي، الابسايد داون اللي احنا شفنا فيه سكرين تايم وشفنا فيه تصوير كتير جدا، ناس كتير قوي بدات تروح الابسايد داون، 3/4 الكاست كله كان موجود في الابسايد داون اصلا. هوكنز مع 11 بيدوروا على فيكنا علشان اكتشفوا ان فيكنا لسه عايش لحد دلوقتي. والحلقات بتبدا بطريقه غريبه جدا. فيكنا بيودي الديميجورجنز بتوعه عشان يخطفوا بنت صغيره اسمها مولي. البنت الصغيره دي هو بيضحك عليها، بيظهر لها في شكله البشري العادي، وبيتكلم معاها وبيقول لها ان في مونسترز دلوقتي وهو عايز ينقذها من المونسترز دول. وساعتها فعلا بعدها بيوم بيودي الديميجورجن ليها، فهي بتشوف الوحوش دي فبتصدق كلامه وبتبقى عارفه ان هو عنده حق، فبتمشي معاه وبتكمل معاه. وبيعمل نفس الموضوع ده لكل الاطفال التانيين، واحد ورا التاني ورا التالت ورا الرابع، علشان يجندهم كلهم وياخدهم ويوديهم للعالم التالت. ايه هو العالم التالت؟ هو مخه، بيحبسهم جوه دماغه، وبيبقى هم اجسامهم موجوده بس اجسامهم نايمه، مش قادرين يتحركوا، كانهم دخلوا في كوما. وبعد ما بياخد ال 12 طفل كلهم، فجاه مالي بتقابل ماكس. طب ازاي تقابل ماكس جوه دماغ فيكنا؟ ايوه، لان ماكس ما ماتتش، ماكس كانت في كوما وما كناش عارفين هي فين، وفي الاخر طلعت هي جوه دماغ فيكنا. وبيقعدوا يدوروا على حل ان هم يخرجوا من دماغ فيكنا، لحد ما في الاخر فعلا بيخرجوا بنجاح من دماغه. بعد كده بنقلب الكاميرا على نانسي وستيف وداستن. ستيف وداستن ونانسي كلهم عمالين بيدوروا على جنريتور. الجنريتور ده المفروض هم كانوا فاكرين ان هو ده اللي هينهي فيكنا وهينهي تفكيره ده خالص. وبعد ما لقوا الجنريتور اللي في الاخر ما طلعش الجنريتور، نانسي بتضرب الجنريتور ده، فجأة كل حاجة بتبدأ تسيح، وفي بلاك هول اتفتحت وكلهم بيتسحبوا جوه البلاك هول دي. طب ده حصل ازاي؟ وايه هي البلاك هول دي؟ واحنا ازاي فجأة وصلنا لكده؟ تعالوا ما اشرح لكم الموضوع واحدة واحدة. سترينجر ثينجز كعالم متقسم ل3 اماكن. العالم الحقيقي في النص، الابسايد داون اللي احنا كنا فاكرين ان ده البيت بتاع فيكنا، وفي الاخر بنكتشف ان ده مش بيت فيكنا، ان فيكنا اصلا عايش في مكان تاني وفي عالم تاني فوق الابسايد داون. واللي ماسك كل ده هي بلاك هول معينة، هي اللي ماسكة كل العوالم دي ببعضها. والابسايد داون ده كان عبارة عن بريدج، عبارة عن كوبري ما بين العالم ده والعالم ده، ولو الكوبري ده اتدمر العالمين بيتدمروا. وفيكنا عايز يبني عالم جديد فوق الابسايد داون الناحية التانية، وعشان كده عايز مساعدة ال 12 طفل. وعلى مدار السيزن فجأة بنكتشف ان ويل عنده قوة خارقة، طلع هو كمان سورسر يعني ساحر، وخد السحر ده وخد القوة دي من فيكنا. وفجأة بيتحكم في الديميجورجنز كلهم وبيقتلهم واحد ورا التاني. وفيكنا بيتصدم وبيتخض وبيرجع لورا كده، وبعد كده بيرجع تاني لبيته اللي هو فوق الابسايد داون. وهم لحد دلوقتي لسه فاكرينه هو عايش في الابسايد داون، عشان كده عمالين بيدوروا في الابسايد داون يمين وشمال عليه ومش لاقيينه. وفجأة بعد كده
احلى مشهد حصل في السلسله كلها لما ويل اتحكم في فيكنا. ويل كان دخل جوه دماغ فيكنا وكان متحكم فيه وانقذ ماكس، وده كان واحد من اجمل المشاهد اللي احنا شفناها. طيب نرجع لمرجوعنا ونرجع لنهايه الموسم ده. ونهايه الموسم دي انتهت على ايه؟ انتهت على ان احنا شفنا فيكنا وشفنا العالم الحقيقي اللي هو عايش فيه وال 12 طفل اللي هو واخدهم، ولكن واحده منهم من ال 12 دول هربت وهي مولي. ولما هربت هو لحد دلوقتي طالما هي هربت هو مش عارف يعمل البلان بتاعه، فدلوقتي ما عندوش غير حل واحد بس، ان هو يلحق يجيبها بسرعه. ولما السكرين او لما الكاميرا جت عليه فجأة شفنا ان هو كونكتد بحاجة عمالة بتضرب زي نبض القلب بالظبط، واحنا مش عارفين ايه المنظر ده. وفجأة الكاميرا بتطلع لبره وبنشوف حاجة شكلها غريب جدا، حاجة شكلها عاملة زي ايه؟ زي العنكبوت. وفيكنا اللي هو هنري هو شرح لنا اصلا القصة كلها من زمان، بس احنا ملاحظناش. كان في مشهد لهنري وهو صغير وكان بيقول ان هو بيحب العناكب جدا وبيحس ان هم عاملين زي الآلهة، محدش فاهمهم وهم دايما عايشين في رعب، ولكن هم اقوياء جدا واذكياء جدا. وده الهنت اللي هو اداهولنا اللي احنا المفروض كنا نفهمه، لان الوحش الحقيقي في السيزونز اللي فاتت دي كلها هو المايند فلاير اصلا. يعني المايند فلاير هيظهر في اخر سيزن وهيكون هو الوحش الاساسي الكبير اللي كان بيتحكم اصلا في فيكنا من اول دقيقه، او فيكنا تحس ان هو كانه سولجر او جندي عنده بيتحكم فيه وبيعمل له كل اللي هو عايزه. وعشان كده عايز يبني له العالم المثالي بالنسبه له اللي هو المايند فلاير يكون فيه اله. ودي النهايه اللي احنا وقفنا عندها. هنري وهو كونكتد بكل الاطفال دي والكاميرا بتطلع من فوق وبنشوف فعلا شكل المايند فلاير ده. طبعا كل ده لسه مش رسمي 100%، بس انا اتحداكم ان ده اللي هيحصل فعلا، ده اللي هنشوفه في اخر حلقه، ان المايند فلاير هو الوحش الحقيقي في السيزونز اللي فاتت دي كلها. وبكده نكون انتهينا من كل المواسم اللي فاتت، وكده انت جاهز تتفرج على الحلقه الاخيره اللي هتظهر دلوقتي ان شاء الله. المفروض بكره هتظهر بكره معانا وهنتفرج عليها كلنا، وبعد كده هنرجع نعمل فيديو ونتكلم عن اخر حلقه ونشوف كلامي ده طلع صح ولا لا. اكتبوا لي في الكومنتس برضو، عايز اعرف ارائكم عن الافكار اللي انا اديتها لكم دي كلها عن اخر حلقه ممكن ايه اللي يحصل فيها، وقولوا لي برضو افكاركم في الكومنتس عشان انا بقرا كل حاجه منهم اللي انتوا بتكتبوها. وعلى فكره انا عايز اقول لكم على حاجه للناس اللي استنت لحد اخر دقيقه، في شويه اكواد كده كنت انا مرميهم في نص الفيديو، اللي يلاحظها يلاحظها عشان دول خصومات على الهودي بتاع نو اسينشلز اللي انا لابسه ده. هودي مريح جدا جدا جدا، اكتر هودي انا برتاح فيه، تحس ان هو كومفي جدا وهو اوفر سايزد ومريح قوي. بروحوا على noessentials.com واكتبوا الكود ده هناك لو انتوا لقطوه. اشوفكم في فيديو جديد وحلقه جديده. See you later.